السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنبداو أول حصة من حصص مادة الرياضيات المالية لي ماتيماتيك فينانسيير. غنبداو كتعريف أو تقديم. On désigne sur l'expression de mathématiques financières un ensemble de procédés ou formules qui permettent la modélisation, la quantification et la compréhension des phénomènes régissant les opérations financières d'une certaine durée, tels que les emprunts et placements, les investissements et les calculs de rendement, notamment dans le domaine des marchés financiers. نشرحوا هاد التعريف هذا ديال الرياضيات المالية. On désigne sous l'expression mathématique financière un ensemble de procédés ou formules qui permettent la modélisation. Donc voilà un ensemble de procédés. واحد المجموعة من القواعد العلاقات الرياضية كي بيرميت لا موديليزاسيون اللي كتمنح لنا واحد النموذج كمي كيفي الى كومبريهنسيون والفهم ديال الظواهر الرياضية régissant les opérations financières. Donc régissant c'est-à-dire الظواهر هذه الرياضية ديال العلاقات والعمليات المالية دون سيغتان دوغي. دونك خلال واحد المدة محددة تيل كو لي زومبران لي بلاسمون اي لي انفستيسمون. دونك هاد العلاقات الرياضية المالية اللي غادي نشوفوها هنا dans une certaine durée تيل كو لي زومبران خاصة بالنسبة للقروض، لي بلاسمون بالنسبة للفلوس اللي حنا كنحطو في المؤسسات المالية كوم لي بنك، et les investissements. Donc les investissements c'est-à-dire الاستثمارات et les calculs de rendement. Le calcul de rendement c'est-à-dire الحساب ديال المردودية. اللي تنقولوا المردودية يعني ملي كتكون عندنا واحد المقاولة ولا واحد الشركة في لا فان داني دون لو 31/12 ان كنشوفوا هذيك المردودية واش تكون عندنا مردودية إيجابية ولا سلبية. كانت إيجابية c'est-à-dire تكون عندنا ربح c'est-à-dire bénéfice، ولا كانت عندنا مردودية سلبية دونك كتكون عندنا خسارة une perte. Notamment dans le domaine des marchés financiers. Donc خاصة في السوق المالية. ملي تنقولوا مارشي فينانسيير يعني في السوق المالية العلاقات الرياضية ما بين المؤسسات المالية ما بيناتهم وما بين المؤسسات المالية والمقاولات. دونك هذا كتعريف شامل للرياضيات المالية. من بعد إن شاء الله في الحصص المقبلة غادي نحاولوا نفصلوا ونشوفوا كيفاش كتتم هاد العمليات المالية ما بين المؤسسات البنكية بيناتها وما بين المؤسسات البنكية والمقاولات. دونك هذا كتعريف وكتقديم. اللي ما فهمش شي حاجة يحاول يخلي لي سؤال في لي كومونتير وغادي نحاول نشرحه ليه ان شاء الله. دونك بالنسبة نعاود نشرح المصطلحات الاقتصادية في هذا التعريف هذا. بالنسبة للماتيماتيك فينانسيير دونك راه الرياضيات المالية عندنا لا موديليزاسيون c'est-à-dire واحد نقدروا نقولوا نموذج يعني la quantification. Donc il a une relation avec la quantification c'est-à-dire de côté quantité. Voilà les emprunts c'est-à-dire القروض الديون. لي بلاسمون c'est-à-dire الفلوس اللي حنا تنحطو في المؤسسات البنكية سواء كانت يعني من بعد واحد المدة محددة غادي ناخدو عليها الفائدة أو لا. et les investissements الاستثمارات. لي كالكول دو روندمون هو الحساب ديال المردودية. et voilà le marché financier يعني السوق المالية. هذا كتعريف. وكيف ما قلت اللي ما فهمش شي حاجه يعاود يخلي تعليق وهذيك الساعه غادي نحاول نشرح ليه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى حصه المقبله ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.